بيبدأ فيلمنا النهاردة سنة 2017 وبنعرف إن مقاطعة بينج يانج بتعتمد على موارد السياحة الكاملة وبتركز على الصناعة زي منطقة سفرلينجو اللي بيتم فيها مشروع نموذجي تحت توجيهات الحكومة. ده غير كمان إنهم طوروا منطقة منتجع لينج جو، وإن حكومة المقاطعة في بينج يانج هيعوضوا هدم الأرض، وإن الحكومة عندها إجراءات كتير علشان يحسنوا هيكل الصناعة وكفاءة المدن. وبنشوف رجالة وهم راكبين عربية وبينزلوا عند مكان الخردة وبيطردوا كل الناس اللي فيه، وفي الوقت ده بيدخلوا لراجل اسمه جو داخا، ولكن بيخرجوا وهم بيجروا وبيجري جو وراهم وبيهددهم بالسكينه وبيقول لهم يمشوا، وطول ما هو عايش في المكان ده محدش هيقدر يهده، وانهم لازم يفهموا ويتيان الكلام ده. وفجاه بيضربوا واحد منهم ببرميل على ظهره فبيقع وبينزلوا فيه ضرب بالعصيان، بس هو بيجيب حديده وبيقوم لهم تاني. وبنشوف واحد قاعد في العربيه اسمه سانج زي تشينج، ولما بيسمع صوتهم بيروح لهم وبيمسك فازا وبيضرب جو على دماغه وبيقع وبيقول له انه هيديله فلوس وياخد المكان، ولكن جو برضه مش بيوافق. فبيشوف سانج قبر امه موجود فبيفهم انه مش راضي يمشي علشان قبر امه، وبيأمر رجالته يهدوه ويبصموه على بيع المكان. وقبل ما يمشوا بيسيبوا الصندوق اللي فيه رماد امه قدامه وبيروح جو ناحيه قبرها وبيفضل يعيط. وبعدها بنشوف شرطي اسمه لي شي قاعد مع المساعد بتاعه اللي اسمه شاوي شيان في مطعم، وبيشوف شاوي مجرم مطلوب فبيقول له يجيب بقيه الفريق. وبعدها بيقوم وبيستفز المجرم وبيوري له شارة الشرطة فبيحدفه بالترابيزة وبياخد شنطه وبيهرب، ولكن لي بيلحقه وبيديله بالرجل وبيحاول المجرم انه يضربه بالشنطة، ولكن لي بيقدر يتفاداها فبيمسكوا المجرم وبيحدفه ورا الترابيزة، فبيقوم وبيزق الترابيزة عليه وبيضربه بطاسة في وشه وفي رجله وبيديله كمان بالرجل وبيلبسه الكلبش، بس المجرم بيشقلبه وبيخبطه في ترابيزة فبيقوم وبيضربه بالبوكس وبيضربه تحت الحزام وبيديله كمان بالرجل فبيتزحلق وبيقع، وبتيجي الشرطه وبتاخده. وبعدها بيجي له اتصال من المفتش وبيقول له ان جالهم بلاغ من يومين في بينج يانج ان في عصابه هدوا قبر واحد من عامه الشعب، وبعد كده بيبعت له كمان فيديو وبيقول له يروح يحقق في الموضوع ده بسرعه. وبيفتح لي الفيديو وبيشوف الراجل وهو بيقول ان اسمه جو وانه مواطن من قريه لينج جو في بينج يانج، وان ويتيان من شركه بينجو بيخدع الكل وبعت رجالته علشان يشيلوا قبر امه. وبنرجع وبنشوف جو وهو قاعد بيسجل فيديو فبيسمع صوت حد بره فبيخرج وبيتفاجأ بكلبه ميت ومتعلق، فبياخد الفاس وبيبقى في راجل عمال يمشي حوالين المكان وبيقف كمان بره الأوضة، وأول لما بيفتح جو الباب بيلاقيه في وشه وبيبقى لسه هيضربه، بس الراجل بيزقه وبيدخله لجوه وبيوقعه فبيقوم وبيبقى عايز يضربه بالفاس، بس الراجل بيضربه في رجله وبيحط الخطاف اللي معاه في ايده وبيوقعه على ترابيزه، فبيمسك جو ازازه وبيضربه بيها على دماغه فبيضربه الراجل بالبوكس، فبيحاول جو يضربه بأي حاجه ولكن الراجل بيمسكه وبيحدفه ناحية التلفزيون، فبيقوم جو وبيحاول يمسك أي حاجة من على الرف وبيبقى الراجل لسه هيضربه بالخطاف بتاعه فبتيجي في الرف فبيقدر جو يكتفه، ولكن الراجل بيلاقي حديدة وبيضربه بيها على دماغه وبيكتفه ناحية الترابيزة وبيوقعه كمان وبيغرز الخطاف في رجله وبيشده لبره. وتاني يوم بيجي ليه وبنعرف إنه البطل والمساعد بتاعه وبيبقى المفروض يروح المكتب قبل مسرح الجريمة، وبيفضل البطل يفحص المكان وبيلاقي حتة من بنطلون جو، وبيجي المفتش لين وبينده على البطل فبيخرج هو والمساعد فبيسأله المفتش لو لقى أي حاجة فبيقول له إنه لقى حتة من بنطلون عليها دم وريحتها مش كويسة، وبيقول له كمان إن المجرم بيستخدم أدوات للقتل، وبيقول له المفتش إنه هيجيب محقق في أسرع وقت ممكن، وبيعرفه إن أخت جو عند ويتيان علشان يرجع أخوها وإنهم لازم يروحوا لهناك. وبعدها بنشوف أخته اللي اسمها يان إير وهي بتتظاهر قدام شركة ويتيان وبتقول له يرجع أخوها، وبياخد منها واحد اسمه جو شان الميكروفون وبيقول له انه لازم يديلهم تفسير على اللي حصل، وكل ده وبيبقى ويتيان واقف وشايفهم فبيخرج لهم وبيقول لهم انه ما يعرفش فين جو، فبتعدي اخته من الحراس وبتبقى رايحه له، ولكن الراجل اللي ضرب اخوها بيكتفها فبتقول له ان اخوها اختفى بعد ما بلغ عنه، فبيقول للراجل اللي ماسكها يسيبها وبيقول لها ان في ناس كتير بلغوا عنه، وبعد كده بيسيبهم وبيمشي. وبيبقى البطل واقف مع القائد والمساعد وشايفينه، فبيقول المساعد ان ويتيان مغرور، فبيقول البطل ان مبلغ هدم الارض 8 مليون فطبيعي يكون مغرور. وبعدها بياخدوا جو شان وبيروحوا للقسم وبيسالوا البطل هل هو وجو قرايب، فبيقول له انهم قرايب من الاعمام وانه نصحه يبلغ الشرطه علشان ضربوه ولكنه ما سمعش كلامه. وبنعرف ان جو شان هو عمده القريه، وبيجي واحد وبيقول ان حد ولع نار تحت جسر القريه، وبنشوف جيش الحديد وهو بيرمي 4 رجاله تحت الجسر وهم عريانين، وقبل ما يمشي بيولع في جاكيت جو. وبعدها
بنشوف البطل والمفتش في المحكمة، وبيعلن القاضي ان القضية اتحلت والضحية لسه مفقودة، بس لازم يلاغوا سانج زي تشينج وبعدها يقفلوا القضية. وبنشوف سانج جو هو ورجالته قاعدين في مطعم وبيلاقوا شعرة في الاكل، فبيجي صاحب المطعم وبيعتذر له وبيقول له انه هيعمل له طبق جديد دلوقتي، ولكن سانج مش بيرضى وبيقول له انه عايز 10,000 يوان. فبيرد عليهم وبيقول لهم انهم محل اكل صغير وطبعا مش هيعرف يدفع الفلوس دي دلوقتي، ولو عمل كده هيتصل بالشرطة. فبيقوم سانج ورجالته وبيكسروا المحل وبيمشوا، وبنعرف ان صاحب المطعم يبقى ابو البطل وفي بينهم مشاكل. وبعدها بيوصل البطل مع المفتش وبيراجعوا كاميرات المراقبة وبيعرفوا ان ده سانج المشتبه فيه. وبعدها بيرجع البطل لبيته وبيلاقي فلوس كتيرة محطوطة على السرير، وبيتصل وي تيان بيه وبيرحب بيه في بينج يانج. وتاني يوم بينقل البطل السرير بالفلوس لقسم الأدلة، وبيقول للمفتش انه هو والمساعد بتاعه هيباتوا في مكتب مكافحة الظلام، وبتاخدهم شرطية اسمها جوان نينج وبتبقى جمعت لهم ادوات القتل كلها. وبيلاقي البطل الخطاف فيها وبيفتكر الآثار اللي شافها في مسرح الجريمة، فبيطلب منها المفتش تدور في كل محلات بيع الخنازير الحية وساحات القتال عن المشتبه فيه، وبيعرفهم ان سانج ده بيحب يروح لأماكن التدليك. وبنشوف البطل والمساعد وهم بيراقبوه وهو داخل مكان منهم، وأول لما بيدخل بيبقى المساعد عايز يروح له، بس البطل بيوقفه وبينزل هو، وبيبقى فيه بنت هي اللي بتدلك له ظهره، فبيدخل البطل وبيخليها تمشي وبيدلك له هو ظهره وبيفضل يضربه من غير ما يحس. وبيقوم وبيشوف البطل وبيسأله هو مين، فبيخبطوا البطل في الكرسي وبيزقه وبيطلع له شارة الشرطة، فبيحاول يهرب من الشباك ولكن البطل بيمسكه، فبيجيب سانج شماعة وبيضربه بيها ولكن البطل بيتفاداها، فبيقع سانج على الكرسي فبيخبط البطل راسه في الشماعة. وبيقوم سانج وبيفتح الباب وبيحاول انه يهرب، بس البطل بيجيب قماشة وبيخنقه بيها وبيشقلبه وبيرميه على الكرسي وبيقفل الباب. وبيجيب سانج الرف اللي محطوط عليه الزيوت وبيبقى عايز يضرب البطل ولكن مش بتيجي فيه، وبتيجي رجالة سانج وبيكسروا الباب، وبيبقى سانج تحت الباب اللي كسروه وبيهجم واحد على البطل، بس البطل بيزقه وبيديله بالشلوت وبيخبطه في سانج. وبيجي واحد تاني وبيبقى عايز يضربه بالبنية ولكن البطل بيديله بنية بتوقعه وبيفضل يضرب فيهم كلهم. وبيجيب واحد فازة وبيبقى عايز يضرب البطل ولكن البطل بيديله بالبوكس فبيوقعه وبيهربوا ومعاهم سانج. وبياخد البطل تليفونه وبيجري وراه، فبيجي واحد وبيكون عايز يضربه فبيزق البطل على الحيطة وبيضربه بالبوكس، وبيجي وبيمسك واحد وبيضربه في الباب. وبيجي واحد تالت وبيكون عايز يضربه بس البطل برضه بيتفاداه سبحان الله. وبيجي واحد وبيكتفه وبيضربه واحد تاني ولكن البطل بيديله بالرجل وبيدي اللي مكتفه بالكوع وبيفضل يضربه في دماغه. وبيلاقي واحد خارج منهم فبيديله بالرجل، وبيلاقي واحد في وشه فبيديله بالرجل في بطنه وبالبوكس، وبيخبطه كمان في واحد تاني فبيمسكه وبيحدفه وبيخلص على كل الرجالة. وبعدها بيجري ورا سانج وبيشوفوا المساعد فبيتحرك بالعربية وبيقفل الطريق على سانج وبيقبضوا عليه. وبيفتح تليفونه وبيلاقيه متصل بواحدة اسمها تشينج لين، وبنعرف ان دي تبقى صاحبة البار. وبيروح البطل على البار وبتستقبله اختها اللي اسمها سون تونج، فبيقول لها انه عايز يقابل تشينج، فبتقول له كان لازم ياخد ميعاد الاول ولكن لما بيطلع لها الشارة بتاخده ليها على طول. وبيقعد مع تشينج وبيقول لها انه مسك شخص اسمه سانج، فبتقول له انها ما تعرفوش، فبيقول لها انه شاف صور كتيرة للمكان بتاعها على موبايله. وبيسألها هي تعرف وي تيان، فبتقول له انه راجل مهم فازاي بقى هتعرفه. وبعد كده بيبقى البطل واقف قدام ازاز عاكس وبيبقى تيان واقف وراه وشايفه ومعاه اخت جو وبيعذبها وبيقول لها ان ده شرطي، فبتصرخ علشان يسمعها. وفي نفس الوقت ده بتعرض تشينج على البطل تسهر معاه، فبيقول لها ان المكان هنا مزعج قوي وبيقترح عليها تروح معاه المكتب. وبعدها بنشوف وي تيان بيكون مجهز له ترابيزه اكل كبيره، فبيقول للبطل مفيش داعي لكل ده ويا ريت يقول له عايز ايه على طول، فبيقول له انه عايز يبقى صاحبه، فبيقول للبطل انه كمان عايز يبقى صاحبه ولكن اهل القريه مش راضيين علشان هو سرق فلوسهم ولو بقى صاحبه هياكلوه. وبعد كده بيشوف البطل الاكل وبيقول له انه مش هياكل منه وان اخر واحد عزم عليه بكل الاكل ده اتحكم عليه ب 25 سنه. وبيعرفوا انه رجع بينج يانج علشان يحقق معاه وانه سمع ان اهل القريه اجبروا ابوه ينتحر وعلشان كده بينتقم منهم. وبيقول له وي تيان انهم غلطوا ولازم يتعاقبوا، فبيقول له البطل ان الانتقام ده هيخلص دلوقتي. فبيتعصب وي تيان وبيسخن السيجار بتاعه وبيمشي على ترابيزه الاكل لحد ما بيوصل للبطل وبيقول له انه هادي علشان ده ما كانش ابوه وما يفتكرش نفسه هو اللي هينقذ العالم كله. فبيقوم البطل وبيقول له انه ما يهمهوش هو مين وطالما غلط يبقى هيعاقبه، وبعد كده بيسيبه وبيمشي. وبنشوف ابو البطل وهو بيقفل المحل
بتاعه فبيخطفوه، وبيبقى ويتيان مع تشينج ومكتفين ابو البطل ومقلعين هدومه، وبيكونوا جايبين بنات علشان يفضحوا البطل وابوه. فبتقول له تشينج انها قلقانه عليه من موضوع تليفون سانج علشان لو في دليل هيبقى فيه كارثه، فبيقول لها ما تقلقش وان الشخص اللي هيقف قدامه لسه ما اتولدش، وبيتريق على البطل وبيطفي السيجاره في صدر ابوه، وبعدها بيرموه في شوال قدام المحل بتاعه. وبتبقى الست في المحل اللي جنبه خارجه، فبتلاقي الشوال مرمي وجنبه الصور، ولما بتفتحه بتلاقي ابو البطل ومحطوط فوقه راس معزه مقطوعه. فبتتصل الست بالبطل وبتقول له ان ابوه في مشكله، فبيقول لها انه جاي. وبعد كده بيركب الاسانسير، بس قبل ما الاسانسير يقفل بيدخل راجل وست وبيبقى فيه كاميرات مراقبه، وفجاه بيطلعوا عصايه وسكينه وبيهجموا على البطل، بس البطل بيوقع الست على الارض وبيضرب الراجل في رجله، فبتزنق الست بس هو بيعرف يفكها وبيضربها وبيخبطها في الحديد، ولكن الراجل بيخنقه بس بيقدر يضرب الست وبيتفك من الراجل وبيضربه في بطنه، وبيمسك السكينه من الست وبيضرب الراجل وبيزنقهم الاتنين، وبتكتفه الست برجلها بس هو بيعرف يقوم وبيضرب الراجل برجله في صدره، وبتبقى الست عايزه تضربه بالسكينه ولكنه بيزنق الراجل وبيصد الضربه، وبيطلع الراجل سكينه من العصايه، فبياخد البطل باله وبيضربه بيها، وبيوقع الست وبيطلع الكلبشات وبيضرب الراجل بيها في وشه، وبيضرب الست في بطنها، وبيغرس البطل السكينه في كتف الراجل، فبتحاول الست تضربه بالسكينه ولكنه بيكتف دراعها وبيكلبشها. وبعد كده بيوصل الاسانسير وبيخرج البطل وبيبقى بيتكلم في التليفون، وبنشوف الولد والبنت وهم متكلبشين. وتاني يوم بنشوف البطل مع ابوه في المستشفى اللي بيقول له يرجع لشغله وهو هيبقى كويس، فبيقول له البطل انه ما سمعش كلامه وما قعدش في البيت فليه بقى اتأذى، فبيقول له انه مش مهم طالما بيحل القضيه كويس يبقى الاذى الصغير ده يستحق. وبيجي المفتش والشرطيه والمساعد وبيقولوا للبطل ان التليفون بتاع سانج للاسف ضاع، وبنشوف اخت جو وهي بتتكلم مع اخت تشينج وبتقول لها انها مش هتقدر تساعدها علشان ويتيان وحش، وبتقول انها راحت له لوحدها ودلوقتي عامله زي خروف في بق النمر، وبعد كده بتسيبها وبتمشي. فبتقول لها ان هو ده اخوها الوحيد وابوها وامها ميتين وهو اللي رباها وكان دايما بيحميها، وده دورها بقى انها تحميه دلوقتي. وبعد كده بنشوف ويتيان في البار ومعاه بنت، وبتروح اخت جو وبتقعد على ركبتها وبتترجاه يسامح اخوها، فبيطلب منها تقف وتقلع هدومها، وبيحط لها برشام في كاس خمره وبيقول لها تشربه، بس هي بتبقى خايفه، فبيقف وبيحضنها وبيلاقي معاها تليفون وبتسجل كلامه، وساعتها بيكسر التليفون، فبتحاول تهرب بس بيجي جيش الحديد وبيقف على الباب، فبيمسكها ويتيان وبيرميها على الارض وبيشربها الخمره بالعافيه، وبتلاقي جنبها ازايز فبتضربه بيها على دماغه، فبيجيب ازازه وبيضربها بيها على دماغها وبيقلع الجرافته بتاعته وبيخنقها بيها وبيموتها. وبعد كده بتيجي تشينج وهي متعصبه فبيقول لها انه ما كانش عايز يقتلها، وبيديلها تليفون سانج، وبياخد جيش الحديد جثتها وبيرميها في النهر، وبنشوف اخوها وبنعرف انه لسه عايش ولكن بيبقوا رابطينه من رقبته وحابسينه، وفجاه في حد بيحدف له شنطه وبيحاول ياخدها ولكنه للاسف مش بيعرف، فبيروح وبيقربها برجله. وتاني يوم بيلاقي صياد جثه اخت جو، فبيطلب البطل من المساعد يشوف سجل مكالماتها، وبيبقى المفتش واقف من بعيد وبيبعت رساله، وفي نفس الوقت بيبقى ويتيان واقف عند قبر ابوه ومعاه امه، وبتجيله رساله بتقول ان اخت تشينج ساعدت اخت جو، وبتبقى اخت تشينج قاعده مع 2 شباب وبيشربوا، وفجاه الباب بيخبط فبيلموا كل اللي بيشربوه، وبياخد واحد منهم عصايه وبيروح يفتح الباب، فبيلاقي جيش الحديد فبيضربه بالخطاف وبيديله بالرجل وبيوقعه، وبيهجم الشاب التاني عليه بس بيجيب شماعه وبيضربه بيها، وبتيجي اخت تشينج وبتكسر ازازه على دماغه فبيديلها بالرجل، وبيجي واحد منهم وبيهجم عليه بكرسي بس هو بيغرس الخطاف في بطنه، فبيمسكوا التاني من دراعه فبيحدفوا على التسريحه، وبتجري اخت تشينج ناحيه الشباك وبتحاول تصرخ بس هو بيمسكها من دماغها وبيديلها بالخطاف في رقبتها، وبعد كده بيقفل الشباك، فبتحاول تهرب بس هو بيزقها بالرجل فبتحدف عليه بطانيه ولكنه بيشدها من رجليها بالخطاف وبيذبحها. وبيبقى البطل رايح لها علشان لقوا في سجل مكالمات اخت جو مكالمه منها، وبيفتح البطل الباب وبيلاقي جيش الحديد فبيمشي ناحيته وبيحاول يضربه بالخطاف ولكن البطل بيكتفه، ولكنه بيعرف يفك نفسه وبيشد البطل وبيدخله الحمام وبيهرب، وبيخرج البطل وبيلاقي اخت تشينج مذبوحه ولكن لسه فيها الروح، فبيوقف النزيف بسرعه وبيطلب الاسعاف. وبعدها بنعرف ان الشرطه قفلت تجاره شركه بينج وبيحققوا مع تشينج، وبيقول لها القائد ان سانج اتكلم عن حاجات كتير بينها وبين ويتيان، وبيقول لها البطل ان اختها ما ماتتش. وبعدها بيستدعوا ويتيان وبيسالوا البطل لو الجيش الحديدي تبعه، فبيقول له ان سانج قال له عن الخدع اللي بيعملها بس هو بيقول له ان الشرطه
الشرطة بتبقى محتاجة دليل. وبنشوف جو وهو مربوط وبيدخل عليه عمدة القرية وبيقول له انه ما كانش متوقع انه يبقى شغال مع تيان، فبيقول له انه حطه هنا علشان بلغ عن تيان، وتيان طبعا مش هيسامحه، ولو ما حبسوش كان زمانه قتله. وبعد كده بيفكوه علشان ياكل، فبيسأله عن اخته فبيرد عليه وبيقول له انها كويسة. وبعدها بنشوف العمدة واقف في الشارع وبتيجي عربية وبتقف، فبيركب فيها وبيبقى فيها راجل عجوز اسمه ليو تشان، وبنكتشف ان هو ده يبقى ابو تيان الحقيقي. وبيتكلموا مع بعض عن تيان، وبيقول له ابوه انه سمع ان تيان اشترى جزيرة صغيرة، وبعد ما بيخرج من مكتب مكافحة الظلام بيسيبه ياخد اجازة في الجزيرة دي. وبنشوف البطل في المكتب وهو متعصب وبيقول للمفتش لازم حياة تيان تتنظف، فبيقول للمفتش انت مستعجل ليه؟ فبيسكت البطل فجأة كده وبيشك فيه، وفجأة بيتحدف طوب على الشباك بتاعهم وبيبقى فيه متظاهرين تحت عايزين شغلهم يرجع، فبينزلوا علشان يهدوهم شوية. وبيبقى تيان ساعتها فرحان قوي، وبيروح واحد من المتظاهرين وبيجيب طوبة وبيضرب المفتش على دماغه، فبيكتفوا البطل وفجأة الشخص ده بيموت وبيطلع رغاوي من بقه. وبيفضلوا الناس يقولوا ان الشرطة قتلت واحد، وبتخرج المحكمة تيان وتشينج وبتوقف البطل عن العمل. وبعدها بنشوف تشينج مع العمدة وبنعرف ان في بينهم علاقة، وبتقول له ان تيان هيقتلهم قريب. وبنشوف بعد كده وهم قاعدين مع تيان وبيقترح العمدة عليه انهم يتجنبوا الجيش الحديدي الايام دي علشان تبقى كل حاجة في امان. فبيسأله تيان هو شاكك ان الجيش الحديدي هيخونه، فبيقول له انه ما يقصدش كده. وفجأة بيحدف تيان سكينة للجيش الحديدي وبيبقى عايزه يقطع لسانه، وفعلا بيسمع الكلام وبيقطع لسانه. وبعدها بيبقى البطل واقف على السطح وبيطلع ابوه وبيتكلم معاه، فبيسأله البطل لو كان هيقدر يقتل تيان، فبيقول له ان ابنه البطل الاسود قبض على ناس كتير فمش هيقدر يقبض على تيان، ولكن لازم يحافظ على نفسه. وبيروح البطل تاني لمسرح الجريمة وبيحس بحد جاي من وراه، فبيضربه بالرجل وبيطلع المفتش. وبعدها بيتكلموا عن تيان، فبيقول له البطل انه كان بيحقق في موضوع سرقة التليفون وشاف فيديو كاميرات مراقبة للشرطية وهي بتدي تيان الموبايل. وبيبقى المفتش زعلان علشان كبر وما بقاش قادر يشتغل زي الاول، فبيتفق هو والبطل ان القبض على تيان هيكون معركتهم الاخيرة. وبعدها بنشوف المفتش وهو بيحقق مع الشرطية وبيقول لها انها خيبت امله، وبيسألها هي ليه عملت كده، فبتقول له انها ما عندهاش خيار تاني وانه هددها بانه هيقتل ابوها. وبعد كده بيطلب تيان من جيش الحديد يقتل تشينج، وبيبقى البطل عندها وبيفتش بيتها، فبتسأله هو بيدور على ايه، فبيقول لها انه عايز يشوف ضرفة هدوم اختها. بس فجأة بيجي جيش الحديد وبيضرب البطل بطاسة على دماغه، فبتسأله لين هو بيعمل ايه هنا، فبيديها بالرجل في بطنها وبيحاول يضربها بالخطاف، بس بيجي البطل وبيضربه في رجله وبيشده، فبيعرف يفك نفسه وبيحاولوا يضربه بالخطاف، فبيمسك البطل دراعه وبيعوجه وبيشقلبه كده وبيديله كمان بالبوكس، فبيزنقوا جيش الحديد. بس البطل بيمسك رجله وبيرفعها وبيرميه على الارض وبيحاول يضربه بالبوكس، فبيضربوا جيش الحديد برجله ولكن الضربة مش بتيجي فيه، فبيتزحلق البطل وبيوقعه وبيكتف ايده اللي فيها الخطاف وبيفضلوا يضربوا في بعض. بس فجأة بيسيبوا جيش الحديد وبيهرب وبيجري البطل وراه وبيقدر يمسكه وبيتقبض على الشرطية. وبيرجع البطل شغله تاني وبيقول للمفتش انه شاف سجاير في الطفاية بتاعة تشينج، ودي نفس السجاير اللي العمدة بيشربها. وبنشوف ان الشرطة جمعت دوريات علشان يروحوا يقبضوا على كل المجرمين، وبيبقى العمدة بيتكلم مع تيان وبيسمعوا صوت جو وبيطلع يجري ناحية العمدة وبيضربه، فبيجي تيان من وراه وبيكسر عليه فازة وبيقول له انه هيوديه لاخته، فبيتعصب جو وبيجيب مجرفة وبيضربه بيها، بس تيان بيوقعه وبياخدها منه وبيضربه بيها على وشه، فبيستفز جو وبيقول له ان ابوه انتحر بسبب العمدة وانه مخبي عليه كل السنين دي، فبيقوم العمدة وبيقتله. وبعدها بيقتل تيان العمدة وبيهرب، بس البطل بيجيبه وبتحصل بينهم معركة وبيقدر البطل يقبض عليه. وبعد كده بتزور امه في السجن وبتقول له حقيقة ان جو شان هو ابوه الحقيقي وانه كان دايما بيراقبها وعلشان كده كانت مخبية عليه. وفي النهاية اتحكم على تيان بتهم كتير منها الاغتصاب والقتل وكل حاجة عملها، واتحكم على امه بانها كانت بتداري على جرايمه، واتحكم على الشرطية بانها بتساعد المجرمين. وبيرجع البطل لعيلته وبيبقى قاعد معاهم، وفي الوقت ده بتجيله جريمة تانية. ولحد هنا بتنتهي احداث فيلمنا النهاردة. استنوني بقى في فيديوهات وملخصات جديدة.